تحية لمدرب الصاله البطل ياسر عضلة. ياسر عضلة، البنك مالك بيش ساعة جاي يبدي؟ انا هسه اي هذا تعضيلي full. عوف التعضيل. الوقت جاي تدرب بيه الرياضيين وتشرف على تمرينهم من الساعة بيش؟ من 1 ل 8 الصبح. يعني بنك ليلي. بنك ليلي، مو بنك معود. الوقت البنك. لا، الوقت ليلي من 1 ل 8 صباحا. خو ما تشعر بتعب شيء؟ لا بالعكس، يعني الشمس ما جاي تشوفها، تشوف بس القمر. اسد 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 والله. واللاعبين كلهم يحبونك ان شاء الله. وتعوف المبرطه والقوه المبرطه رجعنا لكم. عافية. هسه وقتك من الساعة بيش الساعة بيش؟ من 1 ل 8 الصبح. جره واحدة. جره واحدة، لا كلل لا ملل لا نعاس، عندك القوة المفرطة. الليل مقلوب عندك نهار، والنهار مقلوب عندك ليل. احلى رماش لاخويا ياسر عضلة. ياسر عضلة واقطع. واقطع. ترقبوا، يشتغل 24 ساعة. 24 ساعة متتالية الليل مع ويجر اسبوع يجوز جره واحدة، واحتمال شهر كامل لا نوم لا تعب لا نعاس. مفرطة. روح على بالك اقطع.